حاجة واحدة اخرى، بصح حنا نخدموا بها، نخدموا غير بالاوميغا. على جال واش؟ تخدم لك المقاومة ثاني. هذه هنا الاوم صحيح. كاين les matrix هذا bon هذا شوية، كاين واحد les matrix هذا تاع 400 500 تلقاها هنا جاية تحت، جاية هنا والمقاومة جاية هنا. معليش ونفس ال symbole تلقاه. انا هذا هنا واش نعرف واش نجبد به؟ نجبد به les sécurités تاعنا، pressostat، NTC chauffage، NTC sanitaire، thermostat surchauffe. معلومة مليحة. معليش هادو هما الحمايات في la chaudière تاعنا. كاين باش ما يتكلكمش، كاين زوج les modèles، كاين اللي عندها la fiche خشينه تلقاها thermostat surchauffe، تلقاها pressostat sécurité fiche خشينه، وكاينه اللي فيها fiche رقيقه. هذه fiche رقيقه واش معناتها؟ معناتها واش الحاج؟ ça va مليحة شوية مليحة. عندها علاقة عكسية ما بين السخانه والقيمة تاعها. واش معناتها علاقة عكسية؟ معناتها هي كيف؟ صح ولا مش صح؟ هذا الدور تاع ال vase d'expansion، c'est que فيه une géomembrane داخل gonflée 1 bar، هذاك l'excédent ولا الزائد تاع الماء انت puisque circuit fermé في الشوفاج هكذا، كي تسخن الماء راح ي dilata، يزيد يتمدد، هذاك التمدد وين راح يروح؟ كون ما ديرش ال vase d'expansion l'installation ت éclater، soit la tuyauterie soit في les raccordements في l'étai ولا راك معايا، تسمى خاص لازم دير vase d'expansion، هذا هو الدور تاعو. كي يروح تما l'excédent ومن بعد كي تبدا l'installation يعاود يت gonfle هذاك البالون اللي جاي لداخل. des fois تشوف la pression طلعت malgré l'installation هي مليحة، معناتها ال membrane اللي راهي لداخل، ال membrane اللي راهي لداخل راهي مثقوبه. ولا يكون فارغ. والله يكون فارغ، انت tester قبل او عنده هنا منين tester voilà. هذه وشنو هي؟ extracteur. L'extracteur ولا ventilateur. وهذه وش هي؟ Pressostat d'air. واش دير هذه ال pressostat؟ هذه contrôle تاع الهواء الا يدخل باش Contrôler ventilateur est-ce que démarrat ولا ما démarratش. كون ما démarrerش ال ventilateur pressostat تمد ordre la carte électronique بلي ما شعلتش ال ventilateur. واش دير؟ Donc حنا دوكا نفهمو قبل ال principe de fonctionnement تاع la chaudière كيفاش تخدم، باش كشما problème والله ماشي par exemple problème راهو هنا انت تروح ال vanne à gaz، راك معايا؟ Pressostat ما مدتش l'ordre تقول له vanne à gaz هي اللي فازت، راك معايا؟ توقفها نرجع شوية انا 10 مرات نشوفوا. ايه من هي ثاني راه بزاف. نرجعوا غير شوية لور باه نفهموا. صح. اللي مش يشوف يكبر شوية دوره. Voilà كي تكبر ال cercle كاع نشوف. Voilà مليح. Alors دوكا ال principe de fonctionnement تاع la chaudière، كيفاش تخدم la chaudière en mode chauffage en mode sanitaire. عندي deux boutons، كاين mode chauffage كاين mode sanitaire. دوك راني في زمان الشتاء نشعل الشوفاج نديرو في 50 degrés. La chaudière دوكا كيفاش تخدم لي هذه 50 degrés؟ الحاجة الاولى اللي démarrer تمد 220 directement la pompe تبدا تدور، c'est bon. كي la pompe تبدا تدور حاجة باينة لازم انت تفتح départ retour ت purger l'installation تاعك dégripper la pompe باش تطلع ال démarrage تاع la chaudière هكذا. كي تبدا دور la pompe الحاجة الزوجة اللي تمشي هي ال ventilateur، هي رايحة هكذا c'est bon. ال ventilateur تقلع pressostat vérifierها تشوف est-ce que ال ventilateur démarrat ولا لا لا. Une fois démarré ال ventilateur كاين لهنا court-circuit كيفاش يسميوها؟ Aller وال retour. ما بين هذو les deux tuyaux واحد يجي واحد يخرج، واحد يدخل فيه الهواء وواحد يخرج. كاين géomembrane داخل لهنايا و micro-switch entre les deux fiches هادو. هو دوكا راه au repos، بصح كون تنسفو يطلع يعاود ي déplacer. كيفاش ي déplacer؟ كي يدخل له الهواء منا، وهذا الهواء كيفاش دخل؟ كاين venturi داخل هنا الا راكم شايفينه. Donc sinon افتح لي ال boulon هذا يبان شوفو كامل باش قادر يدير لك يفتح واحد يشد النفيس يفتح. هاولي ماشي ايوا داخل. شوف هاولي كاين هذا الفونتوري، يعيطوا له فونتوري، فيه deux sorties. Bon، ال venturi معناتها كاين diamètre كبير و diamètre صغير، يكري بيناتهم des pressions ما بين زوج تيوات هذو اللي راكبين. حنا نعرفوا باللي كل ما نقص diamètre كل ما la vitesse تزيد. Imaginez انت tuyau تاع الماء راك ترش بالماء، كي تنقص له diamètre واش يصرى؟ ماشي la pression، la vitesse. La pression وحده تاع la pompe وحده، mais la vitesse هي اللي تزيد. معناتها la vitesse كي تزيد لهنا يديبلاسي هذا ال micro-switch اللي هو هنا directement من ال contact. راك معايا؟ ودوك نتيستيوها. كيما تسينيال la carte électronique باللي راهي ال ventilateur ديمارات، تعاود la carte électronique تمد ال vanne à gaz، l'électrode d'allumage تمد لهم ال signal. Vanne à gaz تفتح، l'électrode d'allumage يضرب les étincelles، تشعل النار. C'est bon. كي تشعل النار، كي démarrer ال brûleur، وقتاش تحبس؟ حتى تلحق ال degré اللي راك. شكون هي اللي تقول لها؟ تيرموستا. اللي لحقت degré؟ La sonde. ماشي thermostat، la la sonde، la sonde. La sonde sanitaire هذه الدور تاعها تقيس la température برك، تمد المعلومة la carte électronique. Sonde chauffage دائما تركب في ال serpentin، d'accord؟ وكاينه sonde sanitaire. دوكا هذه مدت المعلومة la carte électronique بلي لحقت 50 degrés. La carte électronique واش دير؟ تمشي 55 و 45، plus 5 moins 5، معناتها في 55 تحبس. واش يولي يحبس؟ كي تكون مريقليها 50. انا يكون دايرة 50. اي، كي تكون دايرة 50، انا قبيل كنا ريقليناها 50، تمشي plus 5 moins 5. واش يحبس؟ يحبس ال vanne à gaz وتحبس ال ventilateur، mais la pompe تبقى تمشي، d'accord؟ هذا في circuit chauffage. بصح شكون اللي يقول لي؟ قبيل قلنا يضرب les étincelles، كاين اللي فيهم زوج وكاين اللي فيهم وحده. هذا يعيطوا له électrode d'allumage et d'ionisation. شو معناتها ionisation؟ معناتها يرجع المعلومة la carte électronique بلي شعلت النار، وتبقى تشعل وتطفى، تشعل وتطفى، تعطي ال code d'erreur. Voilà، ثم يكون problème في الالكترود هذا، الدور تاعو يشعل النار ويعاود يقلب المعلومة la carte électronique. كيما نفهموا. Voilà. Système thermo. هذه هذا في ال mode chauffage، مفهومه؟ ما كان حتى سؤال لحد الان؟ اللي عنده سؤال يطرحوه باش قبل ما يفوت الحاجة واحدة. قبل ما نفوت لل sanitaire، دوك نتيستيو، tester la sonde تاع ال chauffage، tester thermostat، tester هذه اللي هنا كيفاش démarrer la continuité. هي شنو هي الحالات اللي تقدر تفسد فيها la sonde هذه؟ دوك نديروهم كامل. انا عادة نشوفوا قبل ال principe de fonctionnement Voilà. باش كي دوكا تحبس لي. Les défauts هما، les défauts هما اللي يهمونا. كيما قلنا قبيل، démarrer la pompe ومن بعد ال ventilateur، pressostat vérifier باش démarrer ال vanne à gaz. انت ال problème راه حابس هنا، par exemple pressostat مدت لك code d'erreur وانت تروح تقول للسيد كاينه vanne à gaz فاسده، exemple برك. انت عندك ال problème راهو منا وانت هابط لتحت، مادام مازال ما ضربش les étincelles معناتها عاود تطلع الفوق l'enchaînement. مادام ما كاش les الغاز مازال ما étincelles. فتحش. كيما voilà، كيما انت par exemple، كيما انت طوموبيل ما ديماريش directement cinquième، كاين étape par étape، première، deuxième، troisième. Même les diagnostics كاينه حاجة بحاجه. Diagnostic تبدا غير بشويه. حاجة تبدا بالصغيره وتجي par طالعه. Exemple la pompe ما مشاتش، افيشات لك directement surchauffe، تسمى la pompe déjà راه عادة له مازال ال ventilateur ما ديماراش، d'accord؟ روح نشوف la pompe est-ce que مكريبيا، est-ce que ال condensateur تاعها فاسده، ال bobinage فاسد، est-ce que départ retour مقفولين، les radiateurs مبوشيين، وهي رايحة هكذا. صح، دوكا راني درتها mode sanitaire. شكون اللي يقول la chaudière باللي راك فتحت الماء سخون راح تدوش؟ دير capteur débit. اللي هو capteur de débit. L'entrée تاع الماء. واش هو الدور تاعو؟ يحسب. Voilà، هذا واش فيه لهنايا؟ فيه aimant داخل. مغناطيس. تفكير. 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 هذا التفكير يطلع ويهبط. كي تفتح حتى الماء السخون يقلع ال surpresseur تاعك ب la pression، يطبعوا الفوق، يطبعوا الى قيمة بين زوج خيوطه هذا. يمد signal la carte électronique بلي راه السيد فتح الماء السخون. واش دير هي؟ تقلب تحبس la vanne. الشوفاج. تقلب في la vanne. الحالتين، soit chaudière هذه bithermique ولا monothermique، اي chaudière في ال mural الاولوية لل sanitaire، priorité sanitaire، راك معايا؟ لانه الطاقة complète تاع la chaudière راح تمدها لل sanitaire. شوفاج يضرب نقولوا 10 دقائق، ربع ساعة باش تسخن l'appartement. بصح sanitaire خاص كي تفتح الماء سخون لازم sur place. راك معايا؟ Alors كي détecteur de débit يعطي signal la carte électronique directement، تمد signal ولا ال courant لل ventilateur، démarrer ال ventilateur، ال pressostat فيريفيها، تعاود تروح ال vanne à gaz، تقلع ال vanne à gaz، تفتح الغاز، l'électrode d'allumage يضرب les étincelles، تشعل النار، c'est bon.